ماشي. انا هحل اسئله شابتر 2 في فاينل 24. انا هنزل 24 كله لان لقيت ناس كتير بتطلبه. تمام. وبعد ما اخلص فاينل 24 هرجع انزل شابتر 5 و4. دول اصلا اللي فاضلين. تمام. بس انا مش هحل 24 في فيديو واحد عشان ما اطولش، عشان الناس ما تزهقش، عشان اللي مذاكر حتت ومذاكر حتت. فجات لي فكره ان انا هعملهم على 5 فيديوهات: فيديو شابتر 2، فيديو شابتر 3، فيديو شابتر 5، فيديو شابتر 4، وفيديو شابتر 6. فانا الفيديو ده هحل اسئله شابتر 2 في فاينل 24. هم عليهم 3 اسئله بالظبط: 21 22 وسؤال 5. تمام. للعلم هي شبه الاسئله اللي في المرجع وكل حاجه، بس اسمه ده مختلفه. وافهمكم في ايه مختلفه. يعني مثلا نيجي هنا، ننزل فين سؤال 21 كده. سؤال 21 هو ده. مش هقدر اقفل الفلاش تقريبا وانا بصور، بس ما علينا. تمام. هو سؤال 21 الفوكس مش عاوز يظبط كده. ما علينا. سؤال 21 و22. تمام. اللي هو ده. انا هنا رسمت الرسمه. مديني قوه 900. مديني قوه 900 وزاويه 30، زاويه 60 سوري، وهنا زاويه 30. وبديني هنا الاف. تمام. هو طالب ايه؟ هو طالب الاف وطالب السيتا. تمام. سوري، دي سيتا. دي اللي هو عاوزها. هو عاوز السيتا دي. تمام. وبيقول لي ان الريزلتنت موجوده دايركتلي هوريزونتالي او هوريزونتالي دايركتلي او دايركت هوريزونتالي دايركتد هوريزونتالي تو ذا رايت. يعني ايه دايركت هوريزونتالي تو ذا رايت؟ يعني هي دايركت هوريزونتالي، يعني هي موجوده افقيا لليمين. تو ذا رايت، لليمين. يبقى هي على الاكس اكس. لما يقول لك الجمله دي دايركت هوريزونتالي تو ذا رايت، يبقى هي ايه؟ على الاكس اكس. ومديني قيمتها ب 1200. هو اللي مديهاني. بس هقدر اجيب من هنا احسب الثيتا والاف. اول حاجه، في حاجات اسمها تثبيتات على الرسمه. تمام. اول حاجه دي ب 60 يبقى دي ب 30. معقول؟ عشان ده واي واكس. تمام. بعد كده ارسم الباراليلوجرام بتاعي. احاول اخلي ان الخط اللي في النص ده هو الريزلتنت، لان هو قال لي ان هو على الاكس اكس، فاحاول اظبط الرسم عليه. تمام كده اهو. ده ب 900 يبقى ده ب 900، وده اف يبقى ده اف. تمام. دي ب 30. بص عندك حرف زد ده. شايف حرف زد؟ دي ب 30 يبقى دي ب 30. ماشي. انا هشتغل على المثلث اللي فوق. فاكر لما كنت بقول لك، فاكر في قانون الكوزاين كنت بقول لك محتاج ايه؟ قوتين والزاويه اللي بينهم 1200 و900 والزاويه اللي بينهم 30، يبقى اقدر اجيب الاف. يبقى انا اول حاجه هشتغل ايه؟ كوزاين رول. هجيب منها الاف. تمام. هجيب منها الاف ازاي؟ يلا افتح براكت. ما هو ده الضلع التالت، اف ده الضلع التالت. افتح براكت. الاول باور 2 زائد التاني باور 2 ناقص 2 في الاول في التاني في الكوزاين اللي بينهم. الأول باور 2 زائد التاني باور 2 ناقص 2 ضرب الأول ضرب التاني ضرب كوزين اللي بينهم اللي هي 30. اعملها على الآلة هتطلع لك 615 و9. تمام. دي اللي هي تعتبر 616، واللي هي موجودة في اختيار ثانية لكس في اختيار دي. تمام. تتأكد. في اختيار دي. تمام. اول سؤال ايه جبته في اختيار دي. ماشي. بعد كده ده اول سؤال حليناه. السؤال التاني بتاع السيتا. خلاص انا جبت دي، ارجع عادي استعملها عادي. ما هو السؤال ما اتغيرش، هي نفس الرسمه، فارجع تاني استعملها. انا عاوز السيتا. قلت لها غالبا لما يطلب منك زاويه غالبا بشتغل قانون ساين رول، خصوصا لو نص الزاويه دي. فانا عندي 900 الساين سيتا بيساوي، هتقولي ال 1200 على الساين معرفش دي اعمل ايه؟ اقول لك عادي طز. خش على اللي بعده. عندك الاف على ساين 30 على ساين 30. ما هو الاف اللي قصاده 30. طب انا جبت قيمه الاف 616، يبقى السيتا هتساوي شيفت ساين اللي هو انفرس ساين. يبقى 900 في ساين 30، 900 في ساين 30 على 616 هتديك الانجل. كانت بأربعة ثانية عشان مش فاكر الانجل. 46.9 اللي هي 74 اللي هي في اختيار
دي برضو. تمام. ده السؤال ده كان موجود في المرجع ولقيته هو بنفس الارقام. نيجي بقى للسؤال ده. السؤال ده شابتر 2 برضو، وعلى اخر جزئيه، وفي ال 3 دي بتاعت الايه البروجيكشن، او عاوز الباراليل بمعنى اصح، عاوز الباراليل على الاي بي. تمام. هو بيقول لي عاوز الباراليل على الاي بي ومديني قيمه الاف فيكتور. احنا عارفين ان الاف باراليل قلتها في الفيديو بتساوي اف فيكتور مضروبه دوت برودكت في يونت فيكتور الخط اللي انا عاوزه اللي هو ايه اي بي. تمام. اي بي. طب جميل. يونت فيكتور الاف فيكتور معايا، يونت فيكتور اي بي اجيبه ازاي؟ بيساوي اي بي فيكتور على ماجنتيود الاي بي. هتقول لي والاي بي فيكتور بيساوي ايه؟ اقول لك بيساوي بي ناقص ايه. هتقول لي والبي بتساوي ايه؟ تعال نجيبها. البي مشيت على الاكس، لا يبقى 0 اكس 0 اي. مشيت على الواي، ده الواي. مشيت على الواي رجعت مقدار واحد. بص رجعت مقدار واحد، يبقى ناقص واحد جي. ماشي. طلعت للزد طلعت مقدار اتنين، يبقى زائد اتنين كي. طيب ونقطة ايه؟ نقطة ايه هل مشيت في الاكس؟ مشيت ستة، يبقى ستة اي. هل مشيت في الواي كده او كده كده او كده؟ لا، هي النقطة دي اللي هي زيرو في الواي. طب طلعت او نزلت؟ لا برضو. يبقى ايه؟ يبقى زيرو في الجي، يبقى زائد زيرو جي زائد زيرو كي. احنا هنجيب التاني ونسأل اول. بي ناقص ايه؟ بي ناقص ايه اللي هو ايه؟ بي زيرو ناقص ستة بسالب ستة اي. سالب واحد ناقص زيرو بسالب واحد جي. اتنين ناقص زيرو زائد اتنين كي. تمام. ده الاي بي. عاوز اجيب يونت فيكتور اي بي. جذر ستة باور اتنين زائد واحد باور اتنين زائد اتنين باور اتنين. تمام. للعلم ليه ما كتبتش السوالب؟ لان كده كده لو حطيت انا سالب اتنين في الباور اتنين هيطيرها. ويا ريت ما تكتبش سالب على الآلة، لأن الآلة ما بتفهمش إن السالب دي تحت الباور اتنين، فأنت ما تكتبش أي سوالب. هتديك روت 41. يبقى اليونت فيكتور اي بي بيساوي، اقسم بقى الروت 41 على كل واحد من دول على اي بي زي ما احنا هنا قايلين. يبقى سالب ستة على روت 41 اي ناقص واحد على روت 41 جي زائد اتنين على روت كي. تمام. ده كده يونت فيكتور، وانا عندي الاف. خلاص يبقى انا ناقصني بس اعمل لهم دوت برودكت. الدوت برودكت كان بيتعمل ازاي؟ دوت برودكت يونت فيكتور اي بي. امسك الاي والاي اضربهم في بعض، يبقى هضرب 400 في سالب ستة على روت 41. ماشي. وامسك السالب 200 اضربها في السالب واحد على روت 41، يبقى تبقى موجب 200 على روت 41. ماشي. زائد 500 في 2 على اللي هو يعني 1000. 500 في 2 ب1000 على روت 41. اكتب كل ده على الآلة. انت لو تلاحظ انا جبتش اي وجي وكل، انا كده بجمع كل دول، ده في الدوت برودكت بجمعهم. تمام. هيديني الرقم النهائي، ثانية عشان نسيته. فين سؤال 5؟ هيديك الرقم النهائي سالب 108.7، واللي هو اختيار سي. تمام. السؤال ده هتلاقيه في المرجع، بس بص الخباثة بقى، بص الخباثة. يقول لك انا عاوز بي ايه، فطلعت معاك هنا 178. فانت لو مبصمك حتى لو حافظ الكتاب هتحل غلط، لان هي قال لك اي بي مش بي ايه. حتى هو بص في السؤال، مش عارف الكاميرا هتجيبه ولا لا، لان هي مش عاوزه تعمل زوم، بس يعني مش باينه. المهم ان هو قايل لك اي بي، فانت حاول ما تبصمكش، خليك فاهم انت بتعمل ايه. تمام. فوكس بس. تمام. وانا هبعت لكم كده كده صورة الحلقة، ممكن ما ابعتهاش، يعني دول كده كفاية. الفيديو شرحت فيه الطريقة وكل حاجة. دي الأسئلة اللي جت على شابتر 2. المرة الجاية هنعمل على شابتر 3 وشابتر 4. شابتر 4 على فكرة عليه أكبر أسئلة ممكنة، عليه أسئلة كتير تقريبا نص الامتحان. وشابتر 5 وشابتر 6 عليهم يعني برضو مجموعة 3 4 5 في الحدود دي. أما شابتر 4 ركزوا عليه كمية أسئلة كتير أوي. ما علينا. فأنا الفيديو الجاي هنزل أسئلة شابتر 3.